بسم الله الرحمن الرحيم أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم ما شاء الله. ما شاء الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر الذي جعل لكم
لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ، اللهم بارك في عمرك. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، صاحب قرآن، واری قرآن محمود النجار. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ ما شاء الله. بلى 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 وهو الخلاق العليم. ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا. ما شاء الله ما شاء الله. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء ما شاء الله. وإليه ترجعون.